الخير البنات، صباح النور، صباح الربح، صباح الياسمين، صباح كل حاجة زوينه. نهاركم مبروك الحبابات ديالي. باتي معكم صباحي من هنايا. صراحة فايقه معطلة، الرزق باقي ناعس. قلت اش غادي ندير، غادي نفطر بعدا. حطيت واحد شوية سليلو هنايا، عرفتو مع الرضاعة الطبيعية تصبحي فيك الجوع تاع الدنيا والدين. جبت خبيز، جبت شوية الفرماج احمر، زويتينات، زويته العود، قلت لكم حطيت شوية سليلو، دايرة اتاي تيطيب. ايوا صافي وندوز نفطر بعدا هو الاول، عاد غادي ندوز لهادشي اللي عندي. خير على خير، اموركم هانيه، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحة والعافية. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. المهم هاد la vidéo هذا البنات بديها معكم من هنا من الطوموبيل. ان شاء الله غادي نمشيو باش نتقداو لسيدنا رمضان. المهم ما تجوش على اختكم مخنشه، راه البرد لا الترونسبورات. قلت لكم غنتقداو لسيدنا رمضان. ما غاديش ندير شي تحضيرات البنات، ما نكذبش عليكم. غادي تشوفوا سيلو قديتو معاكم، غنتقدى داكشي عادي، زعما ما غاديش نكلف على راسي، زعما نبقى نوجد شباكيه ونوجد هادي ونطيب. اختي النهار بنهار وكل نهار نوجد ليه حاجة. الا بقيت نكونجي نعمر كونجي نعمر داكشي اللي اخضر باش انني نلقى الموجود، ما نخرجش نتقدى. اما باش هذا باش انني نطيب وندير في الفريكو، لا، ما انا ضد هذيك الفكرة. وتشوفوني دائما فيديوهاتي لا وجدت تنوجد معاكم التقديه، ما عمرني يعني درت هكا طيبت وجدت شي حاجة في الفريكو، ما تخلي كل نهار ونهار، حنا في سفينة الله. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هاني معاكم ونشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي يدوز هذا النهار. المهم باديه معكم الصباح، مشيت دابا غندوك الرزق. الجلبه ما دكواش ليا، ما كايناش، حنت صافي ان شاء الله بك من 6 شهور تاع 6 شهور اللي عنده. قولوا لي البنات كيفاش دازت لكم الجلبه تاع ولادكم تاع 6 شهور. هادشي اللي كاين. اش بغيت نسولكم اخر، شنو اخر بغيت نسولكم، كيفاش دازت لكم جلبه 6 شهور؟ وقولوا لي البنات الله يعطيكم ستر، علاش بسوا لوليداتكم نيدو تاع الاطفال، اطفال ماشي داك النيدو تاع الحك تاع الاطفال، حيت كاين نيدو تاع الاطفال تيتباع في la pharmacie. قولوا لي اش من l'âge بديتو عليهم، ماشي تاع يعني تيكون sachet هكا. ايوا اش اخر بغيت نقول لكم، هذا ما عرفتش نقول لكم كاع اخر مشات ليا. يلا نتوما معايا البنات. جبت التقديه، اول حاجة بديت بها هو كوبيت التيد، حيت باغا نخدم الماكينة عامرة عندي. كوبيت التيد هنايا. بالنسبة للتيد اش من تيد تنستعمل كل مرة واش البنات، والله ما زاكيه فشي تيد واحد زعما تنقدي به. دابا درت ABC تقديت 3 كيلو شي 700 وشي حاجة من عند السعيد. ثاني حاجة درت هو حليت الطون، هذا الطون هو اللي كنشري البنات، هذا تدير 1260 ريال باش تنشدها. درتها في هاد البواطه هادي وغادي نديرها حتى هي في الثلاجة، حيت فاش جيت دابا قديت واحد ال salade بال tomates cerises والخس وداكشي، المهم نخرجها روحي. المهم التيد ها هو. اشنو اخر تقديت هادي على قبل دابا تعرفوا هادي زوينة البنات. شوفوا احسن وحده تنمسح بها الماعن جربتها هي هادي. عرفتي البنات راه تجفف تطلق. المهم كل واحدة شنو باش بيستعملها. المهم انا بغيتها للكيسان، المهم بغيت غنزيد وحده اخرى صغر منها. المهم هادي غادي نعلقها في الكوزينة ونخليها هادي على حساب يدي. المهم غادي المهم بغيتها للكوزينه، عندي الفاط، ولكن هادي باغاها. تقديت هادي ديال السيليكون، حيت كانت عندي وحده ودارت ليا هذا. المهم خسرات ما بقاتش زوينة صافي حيدتها. انا الحاجة فاش ما تبقاش زوينة صافي تنحيدها، ما تنخليهاش تبقى عندي صافي. دوزات وقيتها ولات ما زويناش صافي. دابا حتى هادي ما غاديش تعلق ليا، غنخلي فيها هذا باش تعود نعلقها هكا. المهم هاهي. المهم تقديت الماركة مزيانه ديال العود 260 ريال، ثمن مناسب بالنسبة هذه ديال الخشب هكا 260 زوينة. هي هذه غادي نعلقها دابا. ايوا صافي ندوز معكم التقديه شنو تقديت. واخا بزاف الحوايج ما لقيتهمش، ولكن قديت داكشي اللي لقيت. المهم السعيد جمع ليا التقديه في خنشه، باقي هنا نزيد حواتي نقلب هادشي هذا بعدا شوية. بابا بابا المهم تقديت مطيشه، تقديت وي هاد الخنشه كان فيها كاوكاو، تقديت هاد الجبن هذا كنستعملو بزاف، تقديت الفرماج، تقديت كرات الفرماج صغيرة، تقديت الفرماج الموتزاريلا. احسن فرماج موتزاريلا تنستعمل هو هذا. هذا هو اللي تنستعمل احسن واحد. جوج باكيت الملحة ما تيحسبهم لك كاع السعيد فاش تاخديهم. هذا خديت ال maïs، صحابي زيت ال maïs وهذا الشامبينيون، زيت كلشي شامبينيون. لا تلفت، زيت واحد الربعه ديال هذا الكريمة. هادو هما اللي تنستعمل تيجيوني عمليين الصغار. زيت خميره، حليب، نسكافيه، هذا مطارد، هاد التوابل ديال الحوت فيهم ريحه الكروفيت. المهم التوابل ديال الحوت هذا الا دايرة شي حاجة ديال الحوت في رمضان نتاع بسطيله، هذا تاع الحوت تبغي شي حاجة تزيديها هكا مع التوابل. المهم خديت هادي راه جايبهم عنده بزاف ودير لهم 5 دراهم الحك. اشنو اخر؟ صافي خديت السكر، شريت جوج باكيات، خديت سنيده 2 كيلو، خديت جوج ديال لانجيت، السقاطه ضروري من السقاطه اللي سقيتي. شوفوا البنات هاد الدقيق تنستعملو دائما، نحتاج ليه من بيت البنات اللي بيقولوا ماركات مزيانه البنات تنستعملو صراحة كيجيني به كلشي زوين. هذا ال force دير ليه شي 400 وشي حاجة، هذا force. والفينو راه كنتو تشوفوني شحال مرة كنت نستعملو معاكم، هذا ما تنبدلوش، تنبدل بعض المرات الاخر ولكن تناخذ داكشي اللي تيكون في بيب. المهم اقتصادي الثمن ديالو. زيد 5 كيلو 5 كيلو، ما بغيتش نشد 10 كيلو لان البوطات عندي ما غيهزوش لي 10 كيلو، 5 كيلو 5 كيلو فاش تخوى لي البوطات نعاود نزيد. المهم داكشي على القياس وصافي. حتى حنايا جوج الناس. دابا شنو غادي ندير؟ وتقديت قلت لكم البنات هنا باقي غادي ندير هذا حويتي. تقديت جوج حكاك ديال الحليب لولدي باش يديو ليا جوج. كي قلت لكم البنات بدات ندخل ليه نيدو، ولكن باقي ما زعمتش، راني خديت واحد ولكن باقي قال لي مول الدار لا باقي كاين نيدو تاع الاطفال هو اللي زعما بغيت نعاود ندخل ليه. المهم تقديت جوج من هادو، تقديت جوج باكيات ديال ال couches ديال البين. المهم انا بالنسبة لي ال couche اللي بيستعمل سولوني البنات اش من couche ندير. اول مرة بديت لولدي بديت ليه مورفير واقيلا مورفير الا ما خفت نكذب، ورجعت ليه البيم. بيم هو اللي تنستعمل. قولوا لي نتوما البنات الا مجربين شي couche زوين واقتصادي. المهم هادو البنات تنشري بشي كدا 60 درهم الوحدة، فيها 44 حبه، رقم 4 تنشد ليه رقم 4، ما تنبغيش نشد ليه رقم 3 باش ما يزيرش عليه. حنا تبارك الله اللهم بارك، محمد رزق قرب يكمل دابا ان شاء الله 6 شهور، 3 غادي يجي مزيرون. وصراحة الله شحال هادي بدلت ليه. شديت الزايدي خديتو ديال العبار. هاد الزيت ديال البنات هو مسحوق ديال الماعن، تاع الماعن. انا نوريكم البويز اللي كنشد عنده في العبار باش نوريكم. ها هو هذا البنات الزايدي، هذا تناخذو في العبار في الحك والتقاده، ولقيت العبار خديتو. المهم هادي حيت راه مخلطه فيها جابر، حتى نزيد فيه شوية الماء حيت ولا تيجيني قاصح على يدي ديال الحكة. صافي اش بغيت نقول لكم اخر، انا بلي مشيت راه الله يفكرنا في الشهادة. شنو اخر؟ هذا واحد ال produit ديال الطواليطات حتى هو خديتو، اجاكس لا ما عرفتش شنو. المهم ديال بحال بلقى بحال كيفاش نقول لكم بحال، المهم ما عرفتش ديك السمية كاع، قالت لي ديك السيدة واحد السيدة قالتها ليا وخديتو. وخديت هذا، هادو هما التحضيرات ديالي. شوفوا البنات والله العظيم تيبان لكم هادشي البركة هي، وحق الله الا خاسرة فيه 1500 درهم، فينا هي الله اعلم 1500 درهم اللي مشات. المهم تقديت الزيت، تقديت هادي من بيم هي اللي لقيت، تقديتها شحال هادي من لتر، 5 لتر. تقديت بيدوه الماء لولدي ضروري الماء. قولوا لي البنات فاش طيبوا ولادكم، فاش طيبوا لهم بما الروبيني ولا ما تسيبيه ما تاع القرع. بالنسبة هنايا هنا البنات خديت الزيتون الكحل المسطور، خديت زويته العود، خديت زويتينات مشرملين، خديت هنايا الدجاج. هذا البنات الكروازي تيجي واعر بالزبيب والزيتون، تيجي الزبيب والبصله تيجي واعر. هذا قلت لكم. وهذا الطون البنات غير خذوه واعر واعر واعر، طون فن هذا الطون هذا. شاخر خديت الصدر ديال الدجاج، نقصت عليا 1 كيلو خصنا نصرو. خديت هنايا واحد الفروج وباقي عندي فروج في الفريغو. دابا اللي باقي ليا ان شاء الله كنخرجوا نتقطع هو اللحم، نتقطع واحد 2 كيلو ديال اللحم. حتى هي تبقى عندي هكا. ايوا صافي البنات، ندوز على الروينه. نقول لكم على الروينه عندي، عرفتي تنهار تقضيها وكتقضيها الشهر. بالنسبة شنو اللي باقي خاصني هنا، الخضرة تقديتها البارح ولا درتها شاركتها معكم في la vidéo. اللي باقي ليا ما تقديتوش هو غادي بالله مشيت انا الراجل، اللحم والدجاج، اللحم ونزيد الدجاج ونزيد شوية الحوت. بالنسبة للحوت البنات ما غاديش نتقداه، كل نهار ورزقو، نهار نكون باغية ندير الحوت ان شاء الله نخرج ونتقداه. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غادي ننظم هاد التقديه هادي وهانتوما معايا ونشوف محمد رزق. ايوا صافي البنات، هنا بديت تنستف السلعة. الصراحة بالنسبة للسلعة البنات انا ما تنستفاش في الكوزينة، حكم هاد الكوزينة صغيرة ما لقيتش فين ندير المجوره. هذاك البيت فين دايرة الماريو والخدمة اللي تنخدم هو اللي درت فيه السلعة، جمعتها فيه، غنجمعها في هاد السلة وغندخلها تنستفها في المجوره. ايوا صافي هنا البنات غادي ندير الدقيق في البواطه، غنحيد هاد السطل منه الدقيق حيت صراحة ما بقاش مسلك لي، وهذا بيض ما عرفتش مال دغيا تكحل لي هاد الحاشية تيولي حالته. صافي قلت نحيدو نحطو فوق المجوره اللي في داك البيت يتغسل ويتحط. صافي هنا شديت البواطات، اختي البواطات هما اللي تينفعوا صراحة الله، هاد ال transparent تيبينوا، ولا كانت شي طبعه تتبان لك تتمسحيها وصافي. المهم غسلتها، شللتها ماشي غسلتها، شللتها وصافي. غادي نجمع فيها. عرفتي يا البنات فاش يوليو عندك بسلامتهم هكا الدراري الصغار تتقلبي على شي حاجة اللي تقضي دغيا دغيا باش انك تخلي الوقت لديك التربية انك تقابليها. حيت والله العظيم البنات اللي باقي ما ولدوش تنقولها لكم حتى في هاد la vidéo، استغلوا الفرصة فاش تيوليو الوليدات، الله يخليهم لنا ويكبرهم في طاعة الله ورسوله ويحفظ لكم وليداتكم ويسر لكل وحده بسلامتهم. تياخذوا ليك بزاف ديال الوقت ما شاء الله، تيوليو تياخذوا الوقت. صافي هنا البنات وليت تنزرب لان دور ليا مول الدار داكشي، تقطعت الكاميرا، دور ليا راجلي قال لي جاي هو شيخي، يعني اشنو خاصني نزرب نجمع هادشي باش ندير لهم الكاسكروط. ايوا صافي كنت تشوفوا البنات بديت تنجمع دغيا دغيا، حيت ضروري تيخصهم يجيو باش يشوفوا محمد رزق بسلامته داير بلاصتو، الله يحفظو يا ربي يحفظ لكم وليداتكم. ضروري اختي عرفتي بعدا ولا اختي شوية الرواج في الدار عندنا. المهم انا هنايا هاد الايامات البنات كنت نقضي بال force تنشري هكا كيلو، وفاش نجيب داك الكيلو ما تنديروش كله، دوك المية كيترميهم في ديك في هاد الصبواطه هادي. صراحة تنولي تنقضي بالزربه، ولكن دابا ان شاء الله غادي نعود نحاول نقاد واحد ال système يكون مقاد، نقاد شي système يكون هو هذاك اختي باش يدير. نقول انا باش تعرفوا بالتلفه والزربه، السكر بغيت نديروه هنا وسنيده هنا قلبتهم البواطات. بالنسبة لهاد البواطات البنات حاليا صدقي ليا زوينين، ما تصداو ما حتى شي حاجة، جاو انيقين، جاو مع دوك الحكاك العطريه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. اني غادي تنستف هذا الشيء هذا. وقولوا لي البنات بالنسبة للخمارات حمرين عندي، بالنسبة لل vanille عندي، اشنو اخر اللي ما بان لكمش تماك، هادشي هادو عندي. بالنسبة للعدس والحمص، العدس والحمص وكاع داك القوام تاع الحريره. المهم انا تنتقدى غير القياس، حيت اختي الا رويتي لنا حنايا راه ما تنديروش الحريره. اللي خاصني نخرج نتقدى هو الشوفان، اللحم، كفته، الدشيشه، هادشي. ما داكشي تاع الحريره عندي القياس، عندي دوك البواطات باقي فيهم جا نص كيلو نص كيلو، الحمص غادي نفزكو وصافي. الله يرحم مولاي ادريس. حتى نتيا كل نهار ورزقو اختي، ما عرفنا. انا بعدا تيجيني رمضان زوين تاع الصلاة والعبادة وحتى تاع الطياب، ولكن حنايا بسلامتنا حنا العيالات تنبغيو كلشي يكون حدانا. يا اختي لا اله الا الله، راه الجهد اللي ما بقاش، وديك خرج دخل خرج دخل خرج دخل. ايوا لا اله الا الله. اللي خاصو يوجد البنات ويبريباري هما الموظفات، الله يكون في العوانهم هذوك من حقهم البنات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. هنا البنات نوريكم هنايا تندير ليه البواطات، ما تفرطوش فيهم البنات تاع السليلو تاع ديال الحليب تاع الدراري الصغار، والله العظيم تنظم ليه فيهم. وحده تندير ليه فيها الباكيه تاع البسكوي اللي تنديروا ليه، وحده تندير ليه فيها سيريلاك، يعني حتى هما تينظموا لي. كان دايرة ليه المجير ديالو ان شاء الله يسهل عليا الله، وغادي نشري ليه شي ميريو او نشري ليه شي مجوره يكونوا زوينين هكا نديرهم ليه ديالو. حيت حاليا دايرة ليه الطاجيره معايا في الماريو ودايره ليه المجوره، ولكن ان شاء المجورات اللي في الماريو، ولكن ان شاء الله غنشري ليه شي مجوره خاصين ديالو بحويجاتو بمسائلو. البنات والله الا بنقطة بنقطة تيحمل والو، والله العظيم الا هذا العام ما نقول لكم شحال خسرنا تاع المصاريف، ولكن الحمد لله والشكر لله. باقي خاصني الكوزينة هنايا الريدويات، خاصني ندير لها الريدويات وندير الشراجم، عرفتي لا ما خاص. الله يجيب الصحة والسلامة. الا جلستي خاص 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 خاص، وحنا العيالات الا قابلنا خاص ما تنساليوش اختي. تيقولوا عليكم حتى نتوما رجالاتكم ولا غير انا؟ ربي البنات خليوها ليا. واش نتوما تنبقاو عليه خاص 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 كلشي خاص ولا غير انا؟ ايوا لا اله الا الله. هادشي اللي كاين البنات. هنايا جمعت الكوزينة الرفطه. بالنسبة لهاد الكوزينة فيها هاد الطبايع هادو البنات، باش نحبكم واش زعما شي وسخ ولا شي حاجة. هادشي اختي جيت لقيتو بين جليجه وجليجه هكاك داير، ماشي زعما انا اللي درت شي حاجة هكاك، لقيتو اختي ما عرفتش ما ندير ليه. خليوه في les commentaires. قلت ندوز السيمه البيضاء والله ما عرفت. صافي جمعت الكوزينة هكا طرفتها. غادي ندوز هنايا غادي ندير نغسل دوك الماعن اللي بغيت تغسلو، عندي شي تويشيات عاد وندوز على البينونيت معايا باش ندير فيه الدجاج. عرفتوا البنات الوسواس وصافي. وغادي نشد الدجاج ال croisé والصدر ديال الدجاج وكلشي غنديرو في بانيو واحد كي مولفه، وتندير عليه الملحة الخل وتنخليه تيرقد. انا هكا تندير تنزيد معاه حتى السكينجبير حتى هو تنزيدو، ولكن الا كان عندي انا درت شوية حيت كان عندي قليل، درت جوج سكوبات. ايوا هادشي اللي كاين، وشوية تاع الخل وتنخليه تيرقد على خاطرو. وندوز نغسل دوك الميلات ونفتح ال potager. تو كان هنايا الدجاج درتو غير في البلاطو حتى يجمد على ما يجيوني المياكي. دابا يجيبو من الدار وغادي نقلعو هكا من البلاطو ونجمعو في المياكي.